الدكتور بوطيبي عبد العزيز، مندوب بالنيابة وزارة الصحة بإقليم تاوريرت. بدون أدنى شك أن هذه القافلة الطبية اللي تنظمت مساهمة وبشراكة الأطر الطبية والشبه الطبية للمركز الاستشفائي الجامعي والقطاع الخاص بمدينة وجدة. هذه القافلة غادي يكون عندها إن شاء الله واحد الوقع، واحد الصدى كبير على الساكنة بجماعة تنشرفي. كما كتلاحظوا تخصصات عديدة اللي حلت بالجماعة، واللي غادي تكلف بعدة فحوصات وإجراء فحوصات الأشعة. المساهمة ديال مندوبية الصحة بإقليم تاوريرت كتأتي من أجل توفير الأرضية المناسبة والمناخ الملائم من أجل إنجاح هذه العملية اللي كنتمناو لها التوفيق والاستمرارية إن شاء الله في جماعات أخرى. وشكرا.